بتوافق الإصلاح نبع للحياة، يحلو اللقاء به وتبتسم الشفاه، بسمات طفل كالقمر. في عالم مليء بالتحديات والمشكلات الاجتماعية والإنسانية، تبرز أهمية الشراكات الفعالة كحلول مبتكرة وقوية لتغيير حياة الأفراد والمجتمعات نحو الأفضل. ومن هنا فقد جسدت شراكتنا الفريدة مع أوقاف الشيخ محمد بن عبد العزيز الراجحي نموذجا رائدا للعطاء المشترك الذي يتجاوز حدود الأعمال التقليدية. وقد كانت تلك الشراكة مصدرا وحافزا لا غنى عنه لكثير من المنجزات التي قامت بها جمعية توافق للإصلاح الأسري. فقد ازدادت ثقة الناس وحرصهم على تجاوز مشكلاتهم الأسرية من خلال جمعية توافق، فازدادت بذلك عدد القضايا التي تصل للجمعية منذ انطلاق شراكتنا المباركة منذ عام 2020 إلى أكثر من 9200 قضية حتى نهاية هذا العام، منها حوالي 2170 قضية في عام 2024. وانتهى حوالي 86% من هذه القضايا بالصلح ولله الحمد. وقد ارتفع بدعمكم الكريم عدد المصلحين المؤهلين في الجمعية ليبلغ أكثر من 25 مصلحا من ذوي الخبرة، مما أدى إلى اتساع نشاط الجمعية ليتجاوز حدود المدينة المنورة لتصل إليها قضايا من غيرها من المدن. فكم أعدنا من أسرة كانت على وشك التفكك والانهيار فالتأمت على الحب والطمأنينة، وكم من طفل أويناه إلى حضن أمه وأبيه بعد طول فراق فالتمعت عيناه فرحا وسرورا. كل هذا كان بفضل الله، ومن ثمة دعم شركائنا المميزين أوقاف الشيخ محمد بن عبد العزيز الراجحي التي كانت لها اليد الطولى في هذه النجاحات والثمرات لخدمة الأهداف الإنسانية والاجتماعية التي تنادي بها المملكة العربية السعودية وقيادتها الحكيمة عبر رؤية 2030. ولأننا نطمح لمزيد من النجاح، فإن جمعية توافق تتطلع إلى: 1. زيادة نشاطها ليشمل أكبر عدد ممكن من مدن المملكة. 2. تأهيل المزيد من المصلحين علميا وتربويا ليقوموا بواجبهم بحرص وإتقان. 3. تطوير التقنيات الخاصة بالتواصل مع المستفيدين وسرعة الوصول لخدمات الجمعية، المواقع، الوسائط الاجتماعية، التطبيقات. 4. إنتاج أفلام توعوية وإرشادية مؤثرة للحفاظ على الأسرة. وختاما، ما كان لهذا العمل أن يتم لولا توفيق من الله تعالى ثم بدعم سخي من أوقاف الشيخ محمد بن عبد العزيز الراجحي النوعية، سائلين المولى عز وجل أن يجزل لهم الأجر والمثوبة، وأن يجعل هذا العمل في ميزان حسنات والدهم الشيخ محمد بن عبد العزيز الراجحي رحمه الله. جمعية توافق للإصلاح الأسري بالمدينة، نغرس السكينة ونصنع الطمأنينة. بتوافق الإصلاح نبع للحياة، نسعى لخير الناس لا نبغي سواه، والحب يملأنا ونستهدي الإله، حتى تظل بيوتنا دوما تعانقها المنى. بتوافق الإصلاح، بتوافق الإصلاح نبع للحياة، بتوافق الإصلاح نبع للحياة، يحلو اللقاء به وتبتسم الشفاه.